اهلا وسهلا، مرحبا بكم. هاد la vidéo صغيور باش تعرفوا كيفاش كندوزو les commandes عندنا في محل ديالنا ديال grossiste. كيف كتشوفوا، هذا هو الكتالوج ديالنا، هذاك الرابط الزرق اللي كنصيفطو للناس كيدخلنا لهنايا. هنايا انا حاطه الشكاره ب les articles ديالها، دفاتير، مجموعة ديال المسطرات، المجموعة ديال ال blanco، مجموعة ديال البواطه ديال الماكله، مجموعة ديال الرباخه بالنسبة للناس اللي كيخدموا معنا الرباخه، مجموعة ديال البلاستيك، مجموعة ديال الالعاب، مستلزمات البحر، اي حاجة خارجه على ال réclame اللي الثمن ديالها 11 درهم، 12 درهم، les accessoires ديال الشعر، المكياج واي حاجة عندها علاقة بالمكياج، الشامبوان واي حاجة عندها علاقة بالشامبوان. هنايا البزاطم ديال العيالات، الحمام ديال المكياج، اي حاجة عندها علاقه. هنا العطور والروائح، هنا اي حاجة عندها علاقة بالحلويات، وهنا les accessoires. كاين المشكل اللي تلقاو هو تعيطوا علينا الناس، يقول لك حنايا بغينا الشكاره ولكن انت عندك ثلاثة ديال الشكالات ديال الشكاره. لا، حنا ما عندناش ثلاثة الشكالات الشكاره. هاد ال collection هادي collection ديال الشكاره، ولكن هاد voir tout اللي كتشوفوها قبالتكم او الناس اللي عندهم العربية كيكون مكتوب رؤية المزيد، غتضغط عليها غتخرج لك الشكاره ب les trousses، ب les accessoires، لان كنشوف انها عندها علاقة بالشكاره كلها دايرها لكم هنايا. او ملي كتدخل هنايا للدفاتر كتلقى هنايا الدفتر مستف من اصغر حجم اللي هو 48 وانت غادي. هنا الطيات الصغار الاثمنه ديالهم، الباكيه شحال فيها، الكوليه شحال فيها، الدفتر الكبير الاثمنه ديالو، الدفاتر ديال الهندسه. هنا دايرة لكم المذكرات، دايرة لكم اي حاجة عندها علاقة بالورقيات، دايرة لكم اي حاجة عندها علاقة بالغلوفه، دايرة لكم اي حاجة عندها علاقة ب les porte-documents. راه ملي كتدخلوا هنايا تلقاو بزاف ما يتشاف كيف كتشوفوا معايا، ودوزوا ال commande ديالكم كما بغيتو. هنا كاين ال ticket وكاين بزاف ديال ما يتشاف. ملي تدخلوا هنايا عاوتاني المستلزمات ديال les trousses، عندي جوج جهات. مسطرة انا مسمياها مسطرة من جارة gomme، وهذه مسمياها blanco لصاق. علاش؟ باش ما يتخلطوش لكم المجموعات. غنضغط على voir tout، غادي نلقى مسطرة ومتابعة بالمسطره والمثلث ونصف دائره. علاش انا هادشي دايرة هاد la vidéo هادي؟ حيت بزاف ديال الناس كيسولوني: ناديه، شوفي لي واش دايرة مثلث، شوفي لي واش درت نصف دائره. هنا سيادنا، منين هادي دير نتايا الهندسة مثلا باكيه، مثلث، باكيه، ما يمكنش دوز على نصف دائرة وما تفكرهاش او مسطرة وما تفكرهاش، لانني انا رتبتهم لكم عن قصد مور بعضياتهم باش ما تنسى حتى حاجة ودوز la commande ديالك بحال هكذايا او تنقص اللي ما بغيتيش. انا سيدي ما بغيتش المسطره، حيدتها. كيف كتشوفوا معايا، الانواع ديال المسطره تحت بعضهم، انواع الستيلوات تحت بعضهم، الملونات، القلمات، المنجرات، الممساحات، الطباشير، الڭومات، المقص، البيكار. كيف كتشوفوا كلشي ستفتو لكم مع بعضو باش يسهل عليكم وانتم تتعزلوا. انا بغيت مقص هاد النوع وهاد النوع وهاد النوع نعزلهم، ما عجبنيش هذا نحيدو، ما عجبنيش هذا نحيدو، عجبني هذا نديرو. القصد من هذا الشيء هو ان النواعات كلهم يكونوا تحت بعضياتهم باش تعرفوا تعزلوا. وتخرج من هنايا تكمل العزلة ديالك وتمشي للعزله المرة واحدة اخرى اللي هنايا. هنا كاين ال blanco تحت بعضياتهم، الصباغه المائيه، ال gouache، اللصاق، الاشكالات مع الاحجام. كاين هنا les fluorescents، كاين les marqueurs ديال السبوره، كاين العجين والترتيب. تنديروا لكم الترتيب ديال الفلوس من اصغر حاجة في الثمن حتى لاغلى حاجه، وندوز la commande ديالي كيف بغيت. جوج ثلاثة ديال الزينات من الحاجه، كل واحد يدوز ال commande ديالو على حساب شنو باغي في ال commande ديالو، ويخرج عاوتاني ويمشي للمجموعة التاليه. هنا دايرة لكم اي حاجة عندها علاقة بالبواطه ديال الماكلة والقراعي ديال الوليدات الصغار، غادي تلقاو من الاصغر للاكبر، غتلقاو تشكيله كثيرة عندنا ديال الماكله. بالنسبة للناس اللي كيديروا الرباخه راه déjà مولفين تيخدموا معنا الرباخه، مرحبا بكم. هذه تشكيله ديال الرباخه راني هبطتها شوية لتحت لان بزاف ديال الناس دابا كيبازيو على المدرسه، هذاك الشيء علاش. المهم عندي انا هو انك دوز la commande ديالك وانت عارف راسك اشنو بغيتي دير. هاد l'article انا عزلتو، واش عزلتو ولا ما عزلتوش كيبقى ساهل عليك تعرفوا واش تعزل او ما تعزلش. ومن بعد صافي كدوز la commande ديالك، كدير هاد voir la demande. انا ديال la commande ديالي ن ajouter لا بغيت ن ajouter، نحيد لا بغيت نحيد، وندير envoyer une demande. بالنسبة للناس اللي عندهم العربيه، هنا ارسال الطلبيه، كنضغط عليها كتوصلني، كنقاد لك la facture ديالك، كنصاوب لك الفاتوره، كنصيفط لك رقم الحساب البنكي. الوقيته اللي كتخلصني كنصيفط لك السلعة. مع الكاميون اللي مولف كتعامل معاه. وانا كنأكد على هذه المعلومة اننا حنايا حتى كنتخلصوا عاد تنصيفطوا السلعة مع الكاميونات. ومرحبا بكم في محل ناديه grossiste.